مرحبا بكم في هذا الدرس الجديد والذي سنقدم فيه كيفية استخدام النسبة الذهبية لتصميم الشعارات أو تصميم أي شيء. وهذه النسبة تعرف أيضا بنسبة الإله. هذا الغزال لو تلاحظ هنا رسمته باستخدام هذه النسبة، وسنعيد رسم هذا الغزال لأريكم كيف فعلت ذلك ببرنامج الإنكسكيب. الآن نحذف هذه ثم نقوم بالذهاب إلى هذا السكتش أو هذه المسودة. هذه رسمتها بنفسي. سنقوم وهذه هي النسبة الذهبية. هذه الدوائر عبارة عن نسبة ذهبية. سنخصص لها درسا لو أردتم، من أراد أن يعرف كيف ترسم فليذكر ذلك في التعليقات. الأمر سهل يعني، لذا لن نتطرق لها في هذا الفيديو حتى لا يطول. لكن قبل أن نبدأ أريد أن أنبه على أمر، وهو أنه لدي كورس على منصة يوديمي أشرح فيه كل شيء عن برنامج إنكسكيب، وفيه ما يزيد على أكثر من 60 فيديو. لمن أراد الانضمام إلى هذه الدورة فسأضع رابط الدورة في صندوق الوصف. فلنبدأ على بركة الله. الآن لدينا قلنا هذه المسودة. نقوم الآن بتجميع الدوائر عليها. لاحظ هنا مثلا هذه الدائرة هنا، لاحظ هكذا، ثم نقوم بنسخ أخرى هكذا، ثم نقوم بإحضار هذه الدائرة هنا هكذا، ثم نقوم بنسخها كنترول دي هكذا. ليس يعني شرطا أن تكون 100% دقيق عليها، هي فقط هذه المسودة لتريك الطريقة فقط، ليست يعني يجب أن تكون مضبوطة على الخط أو ما شابه. لدينا هذه هنا هكذا، نقوم بنسخها كنترول دي هكذا، تقريبا هكذا. نحضر هذه الدائرة الكبيرة هنا هكذا من هذه الجهة هكذا يبدو جيدا هكذا، ثم نقوم بالنسخ مرة أخرى، ثم نجعلها على هذا القرن هكذا. هذه نجعلها قليلا هنا هكذا، وهذه مثلا هكذا يبدو أفضل. الآن نقوم بإحضار هذه إلى هنا للأذن. لاحظ هكذا، قرب قليلا، نحضر هذه إلى هنا، نحضر هذه إلى هنا، نقوم بنسخ كنترول دي للأذن، نضعها هكذا، ثم لهذا الفراغ هنا نقوم بعمل نسخ هذه كنترول دي هكذا، ثم نقوم بإحضار هذه هكذا كنترول دي دائما. لاحظ هكذا، ثم مرة أخرى كنترول دي، ثم نضع هذه هنا هكذا، مرة أخرى كنترول دي ونضع هذه هنا، ثم هذه كنترول دي حتى يكون الأنف دائريا هكذا، ثم نحضر هذه كنترول دي ونضعها هنا مثلا هكذا. لا، هذه ليست مناسبة، نحذفها، نحضر هذه التي هي أكبر منها كنترول دي، نضعها هنا هكذا، ثم مرة أخرى نقوم بنسخ هذه كنترول دي، نضعها هنا مرة أخرى كنترول دي هكذا. يبدو أننا قد انتهينا هكذا، تقريبا انتهينا، ليس هناك شيء آخر. المهم هذا كل شيء. الآن نقوم بتحديد هذه الدوائر كلها هكذا، ثم نلغي تحديد هذه، ثم نحولها إلى مسار هكذا، ثم نقوم بعمل كمباين. لاحظ الآن أصبحت كتلة واحدة. الآن نقوم بعمل هذا المربع أو هذا الشكل. لاحظ نلغي الحدود، ثم نجعله مسارا، ثم نرسله إلى أسفل هكذا. الآن نحدد هذه الدوائر، نحول هذه إلى اللون الأحمر قليلا هكذا حتى تكون ظاهرة. ماذا نفعل الآن؟ نحدد هذه الدوائر ونرفع هذه إلى أعلى حتى تكون فوقها. لاحظ الآن لدينا هذه، ونحدد بالضغط على شيفت وتحديد هذا المربع أو هذا المستطيل الأحمر، ثم نقوم بعمل ديفيجن. لاحظ الآن قسم لنا الشكل الذي نريده. لاحظ الآن أصبح مقسما. مثلا لو قمنا بحذف هذه، لاحظ تبقى لدينا هذه الدوائر فقط. الآن ماذا نفعل؟ نقوم بتقليل الشفافية بالذهاب إلى هذه، نعطيه مثلا 50%. لاحظ هذه نعطيها 100%. الصورة نبقيها على حالها حتى يتضح لنا الأمر. نغير الألوان ونعطيها الحدود باللون الأبيض حتى تكون واضحة، لكن الحدود كبيرة جدا. 30 نعطيها مثلا 1. لاحظ 1 القيمة 1 لا بأس. الآن ماذا نفعل؟ نبدأ الآن في إلغاء أو حذف الدوائر التي لا نحتاجها. مثلا لدينا هذه لا نحتاجها، نحذفها بالضغط على delete.
لاحظ هنا هذه أيضا لا نحتاجها، هذه لا نحتاجها، هذه أيضا لا نحتاجها، هذه لا نحتاجها. الآن بدأت تتضح المعالم. نحذف مثلا هذه المسودة ثم نقوم بتحديد هذه كلها لنلغي بالضغط على شيفت والضغط على ناون هنا لنحذف الحدود حتى تكون واضحة. لاحظ هنا لدينا هنا هذه الزوائد هنا، هذه أيضا نحذفها. آسف هنا خطأ، لا يجب أن تحذف هذه فقط. لاحظ هنا أيضا نحذف هذه، هذه أيضا تقريبا هكذا، وليس بالضبط كما رسمته أولا، ولكن الشكل النهائي تقريبا وطريقة الرسم هكذا. الآن نضيف خدعة أخرى. لاحظ مثلا لدينا هذا الشكل هنا حتى نعطيه بعض الجمالية. لاحظ نقوم بالضغط على كنترول حتى ينسخ، ثم نقوم بإنزاله قليلا هنا هكذا، نديره قليلا هكذا، ثم نقوم بالضغط على الشكل الذي تحته هنا وعمل difference. لاحظ حتى تكون لدينا النيجاتيف سبيس أو مكان فارغ يعني. مثلا هنا أيضا يمكننا أن نعمل نفس الشيء، هذه مع هذه نعمل لهما يونيون. لاحظ أصبحت شكلا واحدا، ثم نقوم بالضغط على كنترول دي، نحركها أيضا هذه وهذه، نقوم بعمل يونيون، ثم نقوم بتحريكها قليلا هنا هكذا، ثم شيفت، ثم ديفرنس. لاحظ الآن تقريبا هذا هو الشكل الذي نريده. الآن نقوم بدمج كل هذه الكائنات هنا. لاحظ هي مجرد قطع لحد الآن. نقوم بعمل يونيون. الآن أصبح الشكل متكاملا. لاحظ بهذه الطريقة هكذا. نكبر قليلا. نعمل الآن الجريديان أو التدرج اللوني. نقوم بعمل بالضغط على الفيل ثم الضغط على التدرج اللوني. مثلا نعطيه هنا أو هنا نعطيه اللون الأحمر هكذا، وهنا نعطيه اللون الأصفر هكذا. لاحظ جميل أليس كذلك؟ بهذه الطريقة يمكنك أن تصمم الشعارات أو أي تصميم بإدخال نسبة ذهبية بهذه الطريقة. كان هذا كل شيء فيما يخص هذا الدرس. ألقاكم في درس آخر.